أنا ما كنعطيش فرصة تانية، والأسوأ مع الأصدقاء. مرة وحدة دازت، سمحيلي ما عندي ما ندير بيك. بسلامة يا خيتي، والله ما نعطيك فرصة تانية. فرصة تانية كتعطى لكي تستحق، وخا تموت يحسب لك حياتي غتوقف غير بيك. انت او انت راك غير صديق. كون كنتي صديق تصدق لي قولا وفعلا، ما عمرك كنتي غتقول لي هادشي. كنبقى نقول ليك الشخص كيف ما كان نوعه، تجي منه شي كلمة ما تعجبكش سي فيني، ستوب. من حقك تقول له لا، وقف. من حقك توقفي هادشي. اللي بغى يخسرك عاونيه. اسمع، لا تقهر أحدا لتسعد نفسك، ولا تظلم شخصا لتبرر أخطائك. وحاول دائما بناء سعادتك بعيدا عن آلام الناس. لا تقل أنا لا أتغير. ستمضي الأيام وتتخلى عن أشياء أدمنتها. ستترك أحدا، ستلغي حلما، ويوما ما ستجلس على رصيف الذكرى ولن تصدق أنك لا تزال تعيش من دونها. يظلم الشخص نفسه عندما يظن أنه لا يستطيع. يجب أن تعلم الاكتفاء بأنفسنا كي لا ينقصنا قرب أحد أو يؤلمنا بعده. حكمة أعجبتني: لا تخسر قيمتك بكلمة، ولا تفقد احترامك بزلة، ولا تجعل همك في الدنيا هو هم الناس لك، فالناس قلوبهم متقلبة، قد تحبك اليوم وتكرهك غدا. تعلم كيف تتجاهل كل شيء، وكيف تقف وحيدا. الحياة ليست عادلة، فلتعود نفسك على ذلك. المتشائم هو من يصنع من فرصه صعوبات، والمتفائل هو من يصنع من صعوباته فرص. الحياة كالمرآة، تحصل على أفضل نتائج حين تبتسم لها. ابتسم. البخيل شخص يعيش طيلة حياته دون أن يتذوق طعم الحياة. التشاؤم هو تسوس الحياة. لا حياة مع اليأس، ولا يأس مع الحياة. المتشائم لا يرى من الحياة سوى ظلها. عيش حياتك. إني لأعجب من الذي يظن الحياة شيئا، والحرية شيء آخر، ولا يريد أن يقتنع بأن الحرية هي المقوم الأول للحياة، وأنه لا حياة إلا بالحرية.
الحياة قصيرة، لكن المصائب تجعلها طويلة. إن الحياة لا طعم لها إلا بالأمل. عندما لا ندري ما هي الحياة، كيف يمكننا أن نعرف ما هو الموت؟ الموت محتم على الجميع. إذا أردت أن تصمد للحياة فلا تأخذها على أنها مأساة. حينما تدرك أن هذه الحياة ليست سوى ألعوبة، وأنت أحد المشتركين فيها، فإما خسارة وإما ربح. إذا أغلق الشتاء أبواب بيتك وحاصرتك تلال الجليد من كل مكان، فانتظر قدوم الربيع وافتح نوافذك لنسمات الهواء النقي. وانظر بعيدا فسوف ترى أسراب الطيور وقد عادت تغني. وسوف ترى الشمس وهي تلقي خيوطها الذهبية فوق أغصان الشجر لتصنع لك عمرا جديد وحلما جديد. إذا خسرت الدنيا كلها وأنت مع الله فما خسرت شيئا، وإذا ربحت الدنيا كلها وأنت بعيدا عن الله فقد خسرت كل شيء. الصعوبات ليست سوى تجارب جديدة، ومصادر النصر على أنفسنا الصبر والإيمان والقوة هم السبل التي تجعلنا نتغلب على الحياة الصعبة التي تفقدنا أحيانا الإرادة والعزيمة. أنا أقوى بفضل لحظاتي الصعبة، وأنا أكثر حكمة بفضل أخطائي، وأنا أسعد بفضل تجربتي السيئة.